سلام سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم عشاتي بسيط وخفيف، الله الله، وتقولي راني في الصيف. المهم هنايا خياتي، هنايا حبيت درت هنايا خبيزه تاع بطاطا ماشطو. هنايا بعد ما غليتها ولا تفوريها مع شوية نتاع الملح، درتها sautée. يعني كيفاش تحكم المقله نتاعك. درت هنايا نص ولا كان عندي غير شوية تاع بصله ما حبيتش نرميها، رميتها لهنايا في البصله. وهنايا سنينات تاع الثوم، الثوم اختي كثري، انا درت واحد الربعه تاع سنينات تاع الثوم. وهنايا اختي ديري الزبدة، ما ديريش كامل الزيت، هنايا لازم الزبدة، مرص صغيور تاع الزبدة، وديري غير الملح والفلفل الكحل، هذا ما كان عفوا. والنار هنايا اختي لازم تكون قليله، وتقليها في غرضها وحتى كي يذبل هذاك البصل وهذاك الثوم، surtout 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 والبصله. شوف اختي خياتي هنايا كيفاش ذبلت لي ولات لي شابه وما شاء الله. خلونا من البنه وهذيك الريحة، سكتي بركة. وهنايا رحت حكمت حبيبات تاع البطاطا بعد ما كون هنايا نقيتهم وقليتهم، هنايا مربعات صغيورين. هنايا درت حبيبات تاع البيض، 3 حبات، انتي تحبي ديري 4 ديري 5، انتي ما حبيتي. انا ما حبيتش البيض يكون غالب على البطاطا وعلى الماشطو. هذه هي اختي. ودرت حبيبات تاع الفرماج، اذا كان عندك fromage râpé، واش نقول لك، هذاك الشيدار ولا gruyère ولا كيفاه تجي تتلوط، الله يبارك لداخل. السكتي السكتي، انا كان عندي غير هذا الحاضر تاع دقيقة 90، هذه الخبزة ما كانتش كاع في ال programme، كانت بقيت لي غير شوية ماشطو، قلت لا لا نكلخها لهم. المهم خياتي، وتروحي ديري لها شوية تاع الملح والفلفل الكحل، هذا ما كان normalement ما درت، شوية برك تاع راس الحانوت. هنا هي ما تكثريش، يعني هي normalement تجي غير فيها الملح والفلفل الكحل، هذا ما كان. المهم وتخلطي كامل ذوك المكونات مع بعضها كما راهم موضح خاوتي في الفيديو. هنايا خياتي نتمنى منكم تشاركوني وتدعموني وديروا لي j'aime و commentaire، عفوا، باه la page نتاعي تبان، وماذا بكم تبارطاجيو باه القناة تاعي تزيد تبان وتنتشر ان شاء الله بربي، وتكبر معكم ونكبر معكم ان شاء الله يا ربي. هذه هي كما يقول لك حاجة تاع تكون فايده ولا لا تستاهل، يعني تستاهل، يعني يتبان ولا يعني هكا على العالم تخرج ولا. المهم خاوتي، هنايا بعد ما كملت كامل ذوك المكونات، تخلطيه مليح باش يدخل هذاك البيض مليح في ذيك البطاطا، في هذاك الماشطه وهذاك الفرماج. وهنايا خاوتي بعد ما كانت المقله تاعي سخونة رميت انايا الفيديو، راح لي الله غالب، يعني تكوبالي كيفاه ما على باليش كيفاش باش قلبت لكم هذيك الخبيزه. الله الله، طيبت على les deux côtés. شوفوا خاوتي كيفاه جاتني. شوفوا هنايا اكيد ولازم ومحتومت لك المقله ما تكونش سخونة باه تجيك الخبزة شابه ومتحوفه. وهنايا كان عندي بابا جيب لي الحوت، يا خياتي نقيتو bien sûr، شللتو واحد 20 تاع خضرة. هنايا درت له شوية ملح، فلفل كحل، وراس الحانوت، وبزاف تاع الكمون، وتسكرفجي معاها سنينات تاع الثوم. ومن بعد تروحي تفوتيها في الفارينه. كاين اللي حاب يدير سميد يدير سميد، بصح انايا de préférence الفارينه. وتروحي تفوتيها في الزيت تاع حاجة قليله كيما هكا، انا ما نحبش ثاني الزيت بزاف. déjà المقله الاخرانية شويتها في خاطر ماما بابا. هذه هي عشاتي، درت هذه هي الخبزة نتاعي مع شوية سردين حوت. شوفوا ديك الشلاضه يا خوتي، شوفوا شوفوا، عطوني هنايا رايكم. المهم نتلاقي في فيديو اخر ان شاء الله وفرصه اخرى ان شاء الله، ونتمنى تعجبكم الخبزة تاع البطاطا كيف وجدتها والتزيين تاع السلطة نتاعي. دوك نحط لكم la photo. ولا هنايا الحوت نتاعي راه هكاك سخون يفنفن. ايا سلام.